النهارده بقى اغير مفهومك خالص عن المكرونه البشاميل، ولا تسلقي بقى ولا تعصجي اللحمه. تعالى اقولك ازاي عملت الطواجن القمر ديت، وتنفع كمان لعزومات شهر رمضان، وتنفع لاول يوم رمضان لو محتاره ومش عارفه تعملي ايه. تعالى اقولك ازاي عملتها. في اقل من 10 دقايق كنت خلصت الفطار. يعني الموضوع بالنسبه لك سهل وبسيط، تدخلي المطبخ قبل المغرب بشويه صغيرين هتخرجي بالجمال دوت كده. تعالي نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. وحلة على النار. وكمان مش هنعملها باللحمة خالص، هنعملها بالسجق النهاردة، وتقدري تستبدلي السجق ممكن بصدر فرخة، ممكن بوحدتين من السوسيس على حسب المتوفر عندك. حطيت كده شوية من الزيت ونزلت بالسجق البلدي ومقطعاه كده مكعب، يعني مقطعاه صغير مش كبير قوي ولا صغير قوي. وبعد كده نزلت ببصلاية وقرن فلفل رومي. ولو عندك هريسة الفلفل الأحمر سواء حراقة أو لأ، حطي منها معلقة، شوفي انت بتحبي ايه. وقلبي كله مع بعضه على النار بالشكل دوت كده. أول ما تحسي كده ان السجق بدأ ينزل المية بتاعته وبدأ يدخل في السوى، حطي كده كوباية من عصير الطماطم اللي هي ايه ضربنا في الخلاط فريش، بس أهم حاجة صفيها. وبعد كده معلقتين من هريسة أسفة من صلصة الطماطم المعلبة، وانزلي عليهم كده بمقدار مناسب من المية المغلية. وبعد كده هنحط بقى معانا ملح وفلفل اسود وشويه من بهارات اللحمه. ده لو انت عاملاها باللحمه او السجق. لو عاملاها بالفراخ حطي بهارات الفراخ. وبعد كده هستنى عليها لما تاخد الغلوه الاولانيه، وانزل بكيس من المكرونه الاقلام. وطبعا اي نوع مكرونه مش هيقولك لا. وهزود شويه ميه واسيبها بقى على النار. تعالي نعمل شويه بشاميل كده بسرعه. مكعبين كده او 3 من الزبدة عليهم رشة بسيطة من الزيت، وهنزل عليهم ب3 معالق من الدقيق. نفس معيار الدقيق هو معيار الدهون، يعني لو حطيتي 3 معالق هتحطي 3 معالق من السمنة. بعد ما قلبتهم مع بعض كده بدأت اشم ريحة الدقيق، نزلت عليهم بكوبايتين من الحليب. وطبعا بحط للبشاميل بتاعي ملح وفلفل اسود وشوية من الشطة، شوية موتزاريلا لو موجودين مش هيقولك لا. هنا كده كنت ببص على المكرونة لقيتها داخلة في السوا. سبتها شوية كمان شربت كده يعتبر 3/4 المية. في الوقت دوت بقى جبت الطواجن بتاعتي وبدأت بقى اللي انا احطهم في قلبيها. طبعا تقدري تعملي صينية كاملة لوحديها زي ما انا عملت، او تعملي طواجن صغيرة سواء طواجن فخار او المتوفر عندك، مش هتقولك لا. نزلت بقى بالمكرونة وبعد كده نزلت كمان بالبشاميل، وهحط على وشها بقى شوية من الجبنة الموتزاريلا. وهدخلها بقى الفرن كده اسيبها شوية على النار وانا مشغلاها من تحت لمدة 10 دقايق. وبعد كده هشغل عليها الشواية. الله بقى، الله على شوية المكرونة اللذاذ القمر دول. انت لازم تعملي الوصفة دي في شهر رمضان، سجليها عندك بقى وهتنفعك ان شاء الله. شوية سلطة بلدي كده جنبيها او مخلل وخلاص على كده والحمد لله. شير بقى كده لاصحابك وحبايبك اللي بيحبوا المكرونه البشاميل وبيستصعبوا موضوعها. وكمان ما تنسيش تعملي لهم منشن في الكومنتات.